عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا toujours في صفحة أثاث ثقة ومن قناة أثاث ثقة. كما وعدناكم أثاث ثقة تتواجد معكم دائما بالجديد. خوتنا اليوم جبنا لكم salon complet، يعني marocain، حاجة شابة ما شاء الله، c'est deux hêtres و la couleur تاعو بزاف شابة. وكما يقول لك يعني نبداو لكم خوتنا فيه à jandrerie، فيه deux canapés كما راكم تشوفوا، plus deux poufs، table basse، table de coin، table géante. خاوتنا هاي ليك تاعو فيه bahut وفيه salle à manger. خاوتنا table salle à manger تاعو خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيها، يعني حاجة شابه ما شاء الله. الكرسي تاعها يعني من تحت bien fini، c'est deux hêtres كيف كيف. ال prix تاع la table خاوتنا 2 مليون 800 كيما راكم تشوفوا فيها. métrage تاعها خاوتنا يعني فيها 1.60 وهكذا فيها 85 خاوتنا، اللي فيها ست كراسة. ال motif تاعها بزاف شباب. صالون هذا عندنا فيه les couleurs خاوتنا، راكم تلاقيتو به déjà في صفحة. ال bahut تاعو خاوتنا تفضلوا كيما راكم تشوفوا فيه، الزجاجة تاعو bronze، ال motif تاعو بزاف شباب، فيه 4 portes خاوتنا. داخل finition ما شاء الله. واش كاين على droite كاين على اليسار خاوتنا. فيه table géante خاوتي، table géante تاعو شابه ما شاء الله، fixée في ال hêtre. table basse الزجاج تاعو في البرونز. فيه table de coin خاوتنا. شابه بزاف ما شاء الله، j'espère ان شاء الله تكون عجبكم. و les canapés تاعو باينين خاوتي، bois hêtre قادو toujours في ال hêtre. la chanterie تاعو خاوتنا هاي ليك ما شاء الله، فيها deux portes، الشكل تاعها خارجي ما شاء الله bien fini. نبداو من تحتها خاوتنا اللي كبيرة لداخل خير فيها يعني ترفد ما شاء الله. وهنا خاوتنا فيها deux étagères خاوتي. والسعر تاع الصالون هذا يا خاوتنا يعني واسي 47 مليون complet، كان table manger، عندك bahut، deux poufs، table basse، table de coin، deux canapés، plus table géante، argenterie خاوتنا. هذا كامل ب 47 مليون خاوتي. وعندك الصالون وحده يدير 16 مليون و800 اللي فيه deux banquettes كيما راكم تشوفوا، فيه deux canapés وفيه deux poufs خاوتنا، وعندك فيه table basse، table de coin، table géante، 16 مليون و800. والطابله خاوتنا تواسي 12 مليون و800 خاوتي، اللي شباب بزاف بزاف في ال hêtre خاوتي. كاينه نقطة نلحقها لكم خاوتنا، احنا محلات اثاث ثقة متواجدة غير في القليعه، dépôt تاع محل اثاث ثقة، خدامين تاع اثاث ثقة متواجدين غير في القليعه. وروحوا لينا ومرحبا بكم وردوا بالكم كما يقول لك نحن الاصل والاخرون تقليد خاوتنا. les j'aime، les commentaires، بارطاجيو ال maximum، ربي يحفظكم، سلام. أحبابنا ومتابعينا الكرام، يشرفنا إعلامكم بأن قاعة عرض محل أثاث الثقة متواجدة فقط على مستوى مدينة القليعة بحي كركوبة بالتحديد أمام مخبر تحاليل الدم، وأي محل خارج مدينة القليعة هو مجرد تقليد، نحن الأصل والباقي تقليد.